السلام عليكم، مرحبا بكم. باش ندير معكم اسهل كيكة ويعني مكونات بسيطة صراحة. هو كاين واحد المكون ممكن تزيدوه ولا لا. المهم غادي نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. عندنا ثلاثة البيضات، كاس صغير ديال السنيده، داك الصغير باش كنشربوا اتاي، ماشي الكبير، ماشي كاس العنبه. وهنايا كاس صغير ديال الزيت. قلنا ثلاثة البيضات، كاس صغير ديال الزيت، كاس صغير ديال السنيده، جوج خمارات. هذه كيكة سهلة، يعني كيكة البسيطة والسهله. صافي، ملي كنديروا الخمارات كنبدا نديروا الدقيق. انا خدات ليا تقريبا 11 معلقه ديال الدقيق، 10 حتى على حسب الدقيق ديالكم. غادي نقولوا لكم les grammes، بالغرامات في صندوق الوصف. اولا جوج كيسان، ما كاملين جوج كيسان صراحه، يقولوا جوج كيسان ديال الدقيق. وغادي ندير شوية ديال حبيبات الشوكولا بطبيعة الحال الا كانوا متواجدين. دابا راه ولاو متواجدين كنظن في كل بيت، ديال الكوكيز ديال المهم، اولا دوك شوكولاط vermicelle اللي كيكون هكايا بحال الروز اولا بحال الشعريه. المهم كنبدا نخلطو حتى كيولي لنا الكيك على هذا الشكل. كنعاود لكم ونعاود ونعاود، كيولي على هذا الشكل. وغادي نديرو في الاخير. انا علاش درتو حتى الاخير؟ اولا حيت نسيت، وثانيا جا صراحة صدقات الكيكه زوينة، تنفخات، علاش لا؟ يعني ما خليتوش حتى. المهم ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي الخليط، بحال كتكتبي به كيجي هو هذاك. كما قلت لكم خدات ليا جوج كيسان ديال الدقيق، جوج كيسان، ممكن قل واحد معلقه او لا، فهمتوا؟ يعني نتوما عينكم ميزانكم. وكما قلت لكم راه بالغرامات، غادي نحط لكم في صندوق الوصف شحال من غرام ديال الدقيق. صافي، وكنهزو كنخلطوها، كنديروها في ال moule ديالنا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. عادي كما قلت لكم راه كيكة عادية، ما تاخذش منكم وقت كثير. حتى الفيديو راه خفا زربا، راه فيه غير ما كاملاش 4 دقائق، يعني 3 دقائق و52 في ساعة. انا هنايا كان عندي شوية الحب الملوك هو اللي استعملت، ممكن تستعملوا اي نوع الفاكهة عندكم، بنان، ممكن طريفه التفاح، ممكن طريفه الفريز. انا كان عندي حب الملوك هو اللي استعملت، وصراحة كيجي لذيذ ورائع، وهذا وقته، علاش لا ما نستعملوش الا كان عندنا. ومهم صافي، ها هي الكيكه ديالنا. شوفوا كيف خرجت، شوفوا كيف خرجت. قلت نصورها لكم، ندير لكم داكشي ديال التصوار والحالة وهذا. المهم كتستمتعوا وانتم كديروا الكيك هكا. انا خديت شوية ديال الحب الملوك، خلطو مع شوية ديال الحليب، وكذلك الشوكولاط الابيض هو اللي درت هذا الصوص ديال الشوكولاط الابيض، حب الملوك اللي هو طحنته بطبيعة الحال، طحنته ومع شوية ديال السكر، وخليته حتى داب مزيان في كاسرونه. عاد زدت عليه الحليب وزدت عليه الشوكولاط الابيض. ما تكتروش باش يختار لكم في ساعة. وهكا كنقدموها هذا الشكل هذا. كتشوفوا الا عندكم شي ضياف، عندكم شي مناسبة، بغيتو تفرحوا بوليداتكم، بغيتو تجلسوا معاهم كليسه، بغيتو هكايا تجلسوا مع بعضياتكم، علاش لا؟ كيكة هكايا تجلسوا شي حاجة زوينة بطبيعة الحال، علاش لا؟ وكنتمنى ان الوصفة تكون نالت الاعجاب ديالكم. عافاكم ما تنسونيش في les commentaires، في التعليق، وكذلك في ال partage. خليت لكم الهنا والراحة، وايامكم كلها تكون سعادة وفرحه وهناء. مع كويس ديال اتاي، يا سلام. في امان الله وحفظه.